هيا السلام عليكم الناس الكل. ليه فما حاجة دي تو العباد اللي قاعدة تحكي، وسائل الإعلام ودرا شنية والناس تتكلم. الترجي ملك الشعب، اي ملك الشعب الترجي، ماهيش ملك حتى حد، لا ملك حمدي المدب، لا ملك سليم شيبوب، لا ملك حتى واحد، d'accord؟ هي ملك الشعب، ملك الجمهور هذاك اللي يمشي يشجع واللي نحي من قوت ولاده باش يدخل الاستاد واللي يتذل باش حتى نين يوصل باش يقعد على كل كرسي حاسيلو. اما فما حاجة يلزم الناس تفهمها، معناتها راهو كان فما décision باش تتاخذ والا معناتها اختيارات متاع مدربين والا اطار فني والا جوارات ولا ما نجمش انا نجي معناتها هيا نخرج اليوم ونقول هيا يعني باش نمشي نحكي مع معين ولا نحكي مع مجدي ولا نحكي مع موسيماني ولا نحكي مع فلان. donc ما نجمش، ما يلزمش، يلزم فما حاجة تجي في السر، ناس هذايا cuisine interne، ناس تقعد كذا تشوف منه ومنه وبعد تقرر. وقت اللي تبدا حاجة confirmée تو يخرجوا يتكلموا ويهبطوا معناتها بلاغ بال décisions اللي خذاوها، مش هكاك معناتها واحد يجي هاي لا طاح لا دزوه هكا هاي كل خطوة يقول لكم هاي راني اليوم اني قمت الصباح 10، اني مشيت فلان، اني كلمت فلان، انا لا، مش هكاك. معناتها إدارة النادي عندها الحق باش في الكتمان، باش تكتم معناتها وتعمل الحاجات الكل سرا، مش محلول مسيبة هي الدنيا هكاكا تكلم. انا باهت معناتها في اللي يتكلموا هذوما في الاذاعات ومحللين واحد، شنو حقك؟ مش حقك باش تعرف انت. هذه حاجة تابعه l'Espérance وجمهور l'Espérance، انت ما عندك حتى دخل فيها. وقت اللي فما حاجة تو يعملوا conférence واحد وتخدم خدمتك وتجيك المعلومة في وقتها. هذيا توا ليه والحكاية نتاع باجي تاي page تحب تطلع فلان ليه والمدرب فلان يعطي فلوس باش كمان يعني خالد بن يحيى يعطي في فلوس باش الجمهور على الباجيت يقول هيا نحبوا خالد بن يحيى ولا معين شعباني يعمل. تيزيو بالله، فماش هذوما المدربين الصحاح، surtout المدربين اللي تحب تجيبهم l'Espérance ولا تتعاقد معهم l'Espérance، فماش، ما فماش. ما نعرفش هو توا معلول نقولوا عنده كذا، فهمتني، حبيبات وواحد وكل يخدموا له، اما معناتها الباقي نتاع الممرنين الاخرين معناتها عمار السويح، معين ولا مجدي تراوي ولا خالد بن يحيى ولا فوزي البنزرتي ولا هذوما معناتها ناس ما تستحقش معناتها حتى page باش تدز معاهم ولا هما باش يعطيو فلوس باش les pages هذوما فهمتني يتكلموا عليهم والا يدزوا معاهم باش ادارة الترجي تجي تعيط لهم. non، فماش منها. انا honnêtement مع كونه كل حاجة تتخذها في السر، الكتمان وفي السر، ما تخرجش، ما تفوحش يا خويا، اللي لداخل خليه لداخل. فما حاجات يشنو معناتها انا باش نجيب joueur تحرق هيا فلان الفلاني هاو باش تجيبه، تعمل هكا جمعية اخرى تقص من غادي تنح، فهمت كيفاش؟ مش هكا quand même. فما جمعية فما عندها اسرارها، عندها الحاجات نتاعها، ال cuisine interne هذايا لازم يكون معناتها محافظين عليه، ما يخرجش لبرا وكهو، فهمت؟ الحاجات اللي لداخل ما تخرجش لبرا. هذا رايي الشخصي وان شاء الله الناس تفهم، فهمت؟ خاطر برشا الباجات معناتها نشوف فيهم كيفاش يحكيو، وسائل الاعلام السمعية والبصريه كلها معناتها تحكي في نفس الكلام. شنو حقي وحقنا وباش نعرفوا الاخر؟ مش حقك باش تعرف. voilà، انا الحاجة الوحيدة توا ولاد l'Espérance راهو جمهور l'Espérance كله الحاجات اللي تصير راهو يعرفوا، فهمتني، من باي طريقه يعرفوا، تجيهم المعلومة حتى قبل ما تخرج لل presse، فهمت؟ donc ما تخافوش. نحن بالنسبة لي نحن كاحباء الترجي الرياضي التونسي. فما معلومة تجينا راهو تجي. اما انتوما هذوما الاعلاميين واحد وكل، راهو شدوا بابوشتكم وريضوا. وقت اللي فما حاجة décision تتاخذ، اتو تسمعوا بها، وقرارات والتغييرات واللي تحبوا انتم اتو تجيكم في وقت. اقعدوا الى من هنا الى تلك الساعه، اقعدوا انتوما، فهمتني، دجلوا واعملوا تحكيوا منا ومن هنا، وهذا باش يجي والاخر مش يجي، وهذا تخدم فيه ال page الفلانيه، ما يسالش، باش العباد تبدا تسمعكم وتطلعوا في ال vues نتاعكم واحد وكل. مش مشكل، commercial وليت الحكايه، تخدموا بينا وليتوا. على كل حال، ترجي تعيش، وان شاء الله بقدرة ربي ان شاء الله نشوفوا réaction باهية من الجوارات ان شاء الله. انا ما نعرفش علاش البوسعايدي عندي خويا، عندي ثقة فيه، ما نعرفش علاش هكايا. pas mal de fois تجي عليه الكاميرا كيف، فهمتني، في البنك تحسه انسان عنده يحب يقول حاجه، اما سي نبيل معلول ربي يهديه ما كانش يسمع له، فهمتني، حاط بجنبه نادر داود، هو وياه راسين في خريه، فهمتني، وسايبه. انا واحد من الناس ان عندي ثقة في البوسعايدي، عندي ثقة فيه، وظاهر الطفل عنده برشا bagage وعنده ما يقول في روحه معناتها. ان شاء الله بقدرة ربي جوارات يعملوا réaction في ال retour. هي صعيبة اما مش مستحيلة. فما حتى حاجة مستحيلة في الكورة، راهي ما فما حتى حاجة مستحيلة في الكورة. وقت اللي ريت الكورة تحل وتقول لك ها ça y est، معناتها تحل معاك، راهي تحل، فهمت؟ donc انا نشوف لي نحن عملنا match catastrophique راهو في تونس. مش هي الاهلي قوية برشا راهو، c'est ça. معناتها هاك تشوف مع بونتوات جاو غلط، بونتو الاول من صدق الدبشي emplacement غالط، البونتو الثاني كيف كيف، توغاي يتبع فيه même pas، معناتها يمشي hésiter، نمشي ما نمشيش، وبعد كورة ال frappe خارجه، الكورة راهي برا، تضرب فيه وتدخل، فهمتني. وبونتو الثالث هذاك هو، من الناس الكل هبطت القدام، donc contre-attaque ما تنجم تعمل حتى شيء. donc اما الاهلي ما وراتش راهو وجه كبير، راهو ما شفتش انا الاهلي اكل ال imbattable، فهمتني، واحد كل donc نتصور ان شاء الله الاولاد يعملوا réaction. وخويا العب العب، ربحت واحد، ربحت اثنين، ما ترشحتش، ربحت ثلاثة ولعبت ال prolongation بينالتيات وما ترشحتش، هذاك هو، معناتها ما يهمنيش. المهم العب ورجال يا خويا. والناس اشباه الصحفيين الموجودين زاد في مصر، معناتها الا من رحم ربي، كيفاش يحكي. فما واحد هذاك قليل الحياة، فهمتني، تيتي الصحافي هذاك، انا كان جيت اقسم بالله العظيم نحيله، ما عادش والديه يحط وجهه قدام الكاميرا. قالوا ما تجيش. فما معناتها ريت الكلام يحكي فيه، راهو يحكيو الفروخ صغار كيف في الشارع، فهمتني، جماعة l'Espérance وال Club ودرا شنيا، ونحن ربحناكم، فهمتني، فروخ صغار كي يبداو في بعضهم. قالوا ما تجيوش، معناتها ننصحكم ما تجيوش. مالا تو هذا كلام؟ هذا كلام يا حيوان؟ ترجي الرياضي التونسي بتاريخه، بألقابه، بأمجاده، برجالاته، وانت تقول لهم ما تجيوش. معناتها نحن هكاكا تو باش نسيبوك، معناتها هاي خسرنا ثلاثة في تونس، ça y est وفات، خسرنا، ما نمشيوش. اش باش يقول فمي؟ الله غالب، اعطاكم الوقت، اعطاكم الوقت، اعطاك الوقت يا حيوان باش تتكلم هكاكا يا قحش. فان شاء الله جواريت بقدرة ربي يعملوا réaction، وان شاء الله نشوفوا حاجة باهية. المهم شرفونا، هذاك هو، واحد ماهوش طالب حتى شيء. ظاهر عام السنة باش يتعدى عام ربي يستر وكهو. على كل حال، والجمهور خويا يقفوا رجع معايا، هذاك هو، دزوا معاها le max. هاي السلام عليكم.